هذا من قولي ده سنده ريلكس ولا هذا سند ما جا تشيرش لما شو ما عندك يجوي دي هم سو مش بيخلوا ده ريسك ولا راشي اللي ما في ولا بني كذا بس ليش ولا جرو فكر فيه تم بنا الدولس كخلني يا سنا كل ده شيء كل ده جات شيء وسيله خلك دواغاني كي جيرا الله بخير كتلا مش ده بس اللي ده بس اللي شيء ما تبغى مثلا ما شو ما نزل عندي بجيب شيء برسم ده وين هذا جمعنا أهله وكنا نقول وين وين زنانة تقوله زنانة تقوله قال زنانة ولا ها لا يا خير يلا خير بيتي يقول بيتي أنا بيتي يقول هذا بيتي يقول يلا خير سلوز أنا ما شو ندور ولا خير فيك الله خير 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 لا سلوز أنا ما شو ندور ما شو ما نزلنا ندي سوي ولا ما داوي لك وين يدني وطن اللي بشبكتنا يقول الخا من قال يخلق ولا سنة يسداوي نو يخلقوا تو لردي لكن إذا ما شو ما نزلنا ندي بيقولي وتربنا تشبك سنة يدني يقول له ده اسمه يقول سن هذا من يقول سن ده راوته ده وين لازم ما مش من بقول شيء ده بس بيده شيء داويني بودي رجعت راوته ده كنت بقول وطني زمان دستور الجوان يقول هو ده نفسه هو بابا كنت كده